ناشدين نشيد النصر والظفر. هلم بنا نشرب مشروبا جديدا ليس مستخرجا بآية باهرة من صخرة صماء، لكنه ينبوع عدم الفساد بفيضان المسيح من القبر الذي به نتشدد. إن هذا اليوم المدعو المقدس الذي هو أول الصدود وملكها وسيدها، إنما هو عيد الأعياد وموسم المواسم الذي فيه نبارك المسيح إلى الأبد. عظم يا نفس الذي تألمت عن وقبر وقام من القبر في اليوم الثالث. استنير استنير يا أورشليم جديدا، لأن مجد الرب أشرق عليك. افرح الآن وتهلل يا صهيون، وأنت يا والدة الإله النقية اطربي بقيامة ولدك. المسيح فسح جديد وذبيحة حية، عمل الله الرفيع خطيئة العالم. يا ما أشرف يا ما أرحم يا ما ألف نغمتك أيها المسيح، لأنك قد وعدتنا وعدا صادقا بأنك تكون معنا إلى نجاز الدهر الذي نحن المؤمنين نعتصم به كمرساة لرجائنا، فنبتهج متهللين. اليوم الخليقة أشبع تبتهج وتفرح، لأن المسيح قد قام والجحيم قد صبي. أيها المسيح الفصح الأجل الأمثل، يا حكمة الله وكلمته وقوته.
علمني حبك.
فاقدين في الخطايا بشفاعة قديسك أيها الرب المحب البشر إذ قدر إلى قيامة المسيح فلنسجد للرب القدوس يسوع البريء وإلى
اذكرنا يا رب من اهديت في ملكوتك. طوبى للمساكين بالروح فإن لهم ملكوت السماوات. طوبى للحزانة فإنهم يعزون. طوبى للوداء فإنهم يرثون الأرض. طوبى للرحماء فإنهم يرحمون. لما تعدى آدم جد الأول وصيتك أيها المسيح نفيته من الفردوس، أما اللص فلما اعترف بك ووعى على الصليب أسكنته يا رؤوف في الفردوس فصار خال. اذكرني يا مخلص لأنقياء القلوب فإنهم لله يعينون. لما قمت يا رب من بين الأموات أقمتنا معك من الأهواء بقيامة وأبدت سلطان الأمن يا مخلص، فلذلك نصرخ إليك نحن أيضا في ملكوتك. طوبى لصانع السلام فإنهم أبناء الله يرعون. إنك بدفنك ثلاثة أيام أحييت الأموات في الجحيم وأقمتهم معك لأنك لكم إذا عيروكم واضطهدوكم وقالوا عليكم كل كلمة سوء من أجل كاذبين. رفعت على أوضي طوعا يا رب ووضعت في قبر كتائب، فأحييت الذين كانوا في الجحيم أمواتا وأنغطهم الإلهي. افرحوا وابتهجوا فإن أجركم عظيم في السماوات. إن الملقى على سرير الآلام منذ سنين كثيرة قد نال الشفاء بأمرك يا معطي الحياة، ارتقاءك الخلاصي
صالح الفردوس فتفق المجد لاقتدارك يا رب. إذ
بعد هالعظمة الترتيل وروعة الألحان كل هيك ضعيفة وخجولة، بس لابد لنا من كلمة شكر الأخ رمزي والأعضاء الجوي جوقة السيد الأرثوذكسية فردا من قبل الرعية والإبهار والقبول. إن شاء الله تضلوا رتلوا وتصدحوا بالأصوات إلى ما لا نهاية. مسيح قام، الله يعوضك. أخوان ليش كمان أقدم باسم الحركة والرعية كمان يكون إلى للأخ رمزي ولكل شاب وصبية شرفونا. زهر الحميرة وشجر الحميرة وحجارة الحميرة بترحب فيكم بتقلكم أهلا وسهلا. الله يحميكم ويحمي أهليكم. هذا الأشرفية ولكنش السيدة شرفونا من حضرين جميعا. بس يحفظ